صباح الخير الشيرات، كي صبحتو، كي راكم دايرين؟ راكم غايه؟ الحمد لله يا ربي. كراهم وليداتكم؟ كراهم امهاتكم؟ كاع بخير عليهم؟ الحمد لله يا ربي. اصبحنا واصبح الملك لله والحمد لله. شيرات، اليوم فيديو جديد ونهار جديد خواتاتي. اليوم تاع تراغوين خواتاتي، اليوم روتين محفز. كو كاع مش عارف شرح فيك اختي، تنوضي وتنقي وتسيقي وتحكي. الشيرات خواتاتي، كملوا معايا الفيديو حتى للتالي ومرحبا بكم كاع. شوفوا الشيرات، هنا بعد ما رفدت الفراش كاع راني عاد ما بديتش نسيق. شوفوا الادوات اللي راه عاد واجدة مازال ما. شوفوا هنايا رفدت الفراش كاع، هنايا تاني هذه ال chambre خملتها، وهنايا تاني رفدت هذاك اللي المطرح اللي كان تما وكاع. وهنايا قبل ما صورت لكمش غسلت القش، ها ولا كملت كاع القش نشرته وكاع. قلت حتى نكمل القش ونتهنى منه هذا نبدا في التسييق. c'est bon، هذا وين كملته نشرته، ودروك خواتاتي غادي نبدا نسيق. دروك راني عاد هنايا شللت الماشينه، شوفوا غادي نخليها هنايا تنشف عادة وندخلها، خاطش راني نديرها في الدوش الشيرات، والدوش كي شغل مغموم شوية سما ما تنشفليش. تما غادي نخليها هنايا في البالكو حتى لي تنشف كاع باش ما تقعدش دايرت لي الريحة، خاطش كي تقعد فيها الما الشيرات دير الريحة، وكي نغسل القش القش يجي فيه ديك الريحة، راكم فاهمين. المهم خواتاتي، قلت لكم هنايا شللتها، خليها تنشف ونروح نسيق من هيته. اقعدوا معايا حبيباتي. جيجي رواحي. شكون اللي تبغي هاد العفسة؟ شكون تبغيها خواتاتي؟ بصح تعرفوا شنو هي؟ كاينه حاجة اللي مغبونه فيها شيرات. دروك راني كاين هكا نكب الماء وكاع ونبغي نسيق زعما هكا، سما هذا الماء غادي نديه نخرجه حتى البالكو تاع الصاله، فهمتوني؟ سما هنا ما كاش، يا نديه البالكو تاع الصاله يا نديه للبالكون تاع الكوزينة، سما ما عنديش وين نخرجه، فهمتوني شيرين؟ سما هذه شوية قصة على خواتاتي، معليش. درت الجافيل والايزيس والكسم، واش زدت معاهم؟ زدت معاهم ال liquide تاع القش باش يعطي ديك الريحة شابه. كي قال لك واحد محلى النقل وكان يبقى، شتي كي تكملي كيما هكا وتنشفي وتبلعي وتقعد هذيك الريحة الشابة كاع نبغوها، باينة يبغوها النساء القادات والفحلات، ماشي هذوك الجايحين خواتاتي اللي ما يدوهاش كاع في الدار. شوفوا متي وراها سويت لي شيكون اللي ما يدوهاش في الدار خواتاتي، كاين اللي ما يدوهاش كاع في الدار، على بالهمش كاع لاباط كي قال لك لا بغا الوسخ ولا حاشيكم، على بالهمش كاع وحده وقالها لو شا قلت جيجي راها توضى على حاكمه الطاسه وتغسل. وخري وخري ماما منا وخري. هي صح صحيتي شكرا. كي لابسه الشنقله بالمقلوب، قلبي شنقلتها في قلبي، ضحكوا عليك. وعندك القرعة وراكي قايستها. خواتاتي هذا التزقزيق خطره على خطره، فهمتوا؟ لازم خطره على خطره هذا التزقزيق، ماشي كل يوم نمسحو. شوفوا خواتاتي سما اللي نجيبه من هي ونديه لنا خارجه من البالكون. على بها ما بغيتش نسيق البالكون، داري نسيقه. داري كي نبغي كي نكون نغسل في القش شيرات، هيا نسيقه قدام ما ننشر، نقول باش هذيك هي يكون نقي وكاع. هيا اليوم كنت دايرة حسابي باش ندير هذا التزقزيق، هيا قلت ما نسيقاش خاطر غنعاود نخرج فيه الماء، فهمتوا؟ زعما درك نخرج الماء كاع باش نعبرو من المصاله هذا ونشفه نيشان. هذا ثاني مسحته شيريت بالغبره قبيلة من كنت دايرة القشير نغسل ليا، مسحته هنا ومسحت ليا حتى في ال chambre ثاني هذيك la coiffeuse les tables de nuit وكاع باش كي نسيق يكونوا نقيين. هذه هي. وهنايا جيت نشفه شيريت، خرجت كاع الماء كاع من الشنابر وكاع، دروك نشف صاي سيقه غير بهذا الماء parce que déjà راه فيه ثاني هذا الماء جافيل وكاع. نرفد هذيك القصعه تما بقيت كاع ونديرها والله. ها هنا بلا ما نشفته حوشي زيت ثاني. على بالكم شيريات كي يكون القش منشور نديرونجا يكون فوق راسي. شوفوا من داك هاد الايامات ما راهش كاينه ديك الريح وكاع، تسمى عندكم زعما راه نقي، ما كاينش هذيك الغبرة وكاع. مداري كي نكب الماء الحمري ما راهاش الغبرة بزاف كيما مداري. شريت واحد الكريزي شباب كنت نوريه لكم بريلاكس هذا. شوفوا عندك يخلي واحد اللمعة كيما هكا شابه، تحسي روحك بلي نقيتي وصافي سيقتي شابه، زعما عجبني même ريحته شابه. زعما انا كنت نبغي امير، بصح هاد الخطرة جابها لي الزوج هذا، هيا جربتها زعما ريحته شابه ريحته نقا، و même temps قلت لكم عندكم يخلي واحد la brillance بزاف شابه. حلي جبد البنتي تاعها، حلي هذه. تغسليهم جيجي؟ هي غسلي تاوعك. صبري نجيب لك البابا. يحك يحك، ديري فيها الماء، ديري الماء. شوفوا بنتي بسم الله ما شاء الله عليها راه تغسل، قولوا الله يبارك قولوا. هي حكي بنتي حكي ابيك ككا. وهنايا خواتاتي بعد ما كملت وسيقت ونشفت، حبيباتي ما تنسوليش غير الاشتراك وهذيك ال j'aime خواتاتي. شوفوا وخرج جيجي. هاني نشفت هنايا وكاع، باغي دروك ندخل الطابله نبلع الباب ونفرش البيت الاخرى مازال ما فرشتهاش. شوف جيجي كي ردت لي ال chambre، شوف كانت راكبه فوقها وتنقز. واه هنايا ثاني مازال ما فرشتهاش، c'est bon دوك نبلع الساقه ونفرشها. غادي نحط قبل الفطور parce que صايرة 12:30، نفطرو عادا ونكمل غير نفرش، صاي باقي لي غير نبلع التيق ونفرش. هذه هي خواتي. شيريت جاني الفطور من عند الام تاعي، صيفطت لي الطعام. ها ولا ما درتش فطور خاطر عيطت لي الصباح قالت لي ما ديريش غادي نصيفط لك الطعام، هي هذيك هي ما درتش. دروك غادي نحطو ونفطرو. المهم خواتاتي نقول لكم ما تنسونيش بالاشتراك في القناة وهذيك ال j'aime، وتهلاو في رواحكم. الى روتين واحد اخر ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاعي. الى عجبكم الفيديو ما تبخلونيش كما قلت لكم. الى الملتقى، bye bye.